بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. النهاردة هنشوف خاصية جديدة في الإكسل برضو من أول 2013 لحد بعد كده، هي اللي في الخاصية دي. وخاصية جميلة جدا تقدر بتخدم الناس اللي هم مناديب المبيعات، الناس اللي بتعمل بادجت، أو الناس اللي بتعمل فوركاستنج لحاجات معينة، هتخدمهم جدا في الموضوع ده. يعني مثلا في الجدول اللي عندي ده، انا مثلا عندي الايتم والكوانتيتي واليونت برايس والتوتال. بس انا عايز مثلا ده توتالهم 24000، انا عايز المجموع بتاعهم يوصل 30014. ازاي اعمل الموضوع ده؟ بكل سهوله خالص. يعني بتساوي 30014 اهوت ناقص 24000 ماشي بتساوي 5200. هتقول بتساوي ال 5000 ديت على ال 114. ال 114 تديك 46، هتكتب هنا 46 يديك ال 30014 زي الفل. لو 100 فل و10 وكله تمام ومعادلاته مظبوطه وزي الفل، صح كده؟ طبعا صح، طبعا غير محدش يقدر يقول ان هو مش صح طبعا، بس مش ده اللي انا جاي اقوله لك، او مش دي الطريقه اللي انا جاي اعلمها لك. في طريقه ثانيه من غير ما اقعد اقسم واطرح واضرب واتاكد والكلام من ده، بكل سهوله خالص، خطوتين اتنين لا اكتر ولا اقل، هنقدر نستخدمها ان احنا نجيب الكميه بتاعه الكلام من ده. طبعا تيجي بس ده اصلا مش عايزينه ولا حاجه، احنا اللي حطيناه هنا مش عارف. احنا هندخل هنا على داتا، هنلاقي حاجه هنا اسمها حاجه وات اف اناليسيز. هنا جول سيك. الجول سيك دي كل اللي اعمله فيها 3 حاجات. انا بقول له ايه؟ بقول له اظبط لي الخليه دي. انا عايز الخليه ديت للفاليو بتاعها كام؟ تو فاليو كام؟ كاتب لك هنا تو فاليو كام؟ انا عايزها 30014. طب هغير انهي خليه؟ انا غير لي الخليه اللي هي الكوانتيتي، لان انا مش عارف انا هبيع كام. انا عندي اليونت برايس بس انا مش عارف انا هبيع كام. واضغط اوكي. شوف بقى اللي بيحصل في الاكسل. عايزك تتابع معايا الخليتين دولت ايه اللي هيحصل فيهم دلوقتي. بص كده معايا، شوف الاكسل كده شكله جميل كده، وهو بيتحرك كده وبيقول لك خلاص احنا عملنا الجول سيكينج ويز سيل اي 8، وجد الموضوع، والتارجت فاليو كان 30014 والكورنت فاليو 30014. بقول له شكرا، متشكرين، جزاكم الله خيرا، ومستني تعليقاتكم او اسئلتكم الجديده لو في اي حاجه بخصوص الاكسل، واشوفكم على خير ان شاء الله. ما تنسوش تدعمونا بشير ولايك وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.